السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة وصفحات سلالة الدمار الملكية اللي داخل الوطن وخارج الوطن. إخوان، عندنا ثلاثة نعيجات، يعني جوج جامعات ووحدة يلاه مطلع الجمهور. هادي راه كنت ليح، هاديك البيضة راه كنت ليح مع واحد القهوية. الضرار راه كاين ولكن باقي ما مبيناش. الضرار كاين، الجني ما كيتقاش. المهم الضرار راه garantie، يعني راه كلهم شادات الولاد وحاجة راه مليحة، اللهم بارك، راه شي حاجة مليحة ومقدرة تبارك الله. يعني راه كلشي قدامكم، راه الفيديو كيبين كلشي، يعني راه شي حاجة المليح ديال المليح، الله يبارك. وبالنسبة للناس كيقولوا لا راه الجموع، لا راه كاين الجموع راه غاليات على سنان الحليب، يعني باش تعرفوا الناس راه الحريفية راه عارفين هادشي، الناس اللي كيكسبوا البهيم راه عارفين هادشي. مثلا راه مطلع الجموع ولا شي حاجة كيقول صافي راه كبرات، راه واخا كاع تطلع الجموع راه واخا تخدم بها حتى 7 سنين 6 سنين 8 سنين راه تخدم. ايوا الاخوان، هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.